الله الله يا ربي الله الله ومن قلبي علي توضى كده من الها صلى الفجر ولف في مصر وحواليها الله الله على الأزهر الله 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 أكبر أم الدنيا كمان واكتر لو قلت اوصفها انا مش هنصفها واكفيها الله الله يا رايحين على مصر مين يبعت سلامي في كلمتين يا أهل الله مشتاق لناسها الطيبين ودي ياما فيها مخلصين يا ما شاء الله وفي أزهر العلماء تقدر تقول ما تشاء ده أنا والله بدعي لهم رب السما وقولوا امين ان شاء الله ان شاء الله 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 يا ربي الله الله ومن قلبي علي توضى كده من الها